حاسس انك الوحيد؟ لا، هو انت مش الوحيد، هو بس الباقي هو اللي ساكت. سلام عليكم. كلنا معرضين اننا نتوجع، ومعرضين اننا ننكسر، معرضين كمان ان احنا نقعد لوحدنا ونعيط وننهار. بس هل ده معناه ان اللي بيحصل له الكلام ده هو لوحده؟ مفيش حد شبهه، بالعكس كلنا فينا من بعض، وكلنا بنمر بنفس اللحظات ويمكن بنفس الظروف. لكن هي الفكرة كلها الواحد بيتلقى الظروف دي ازاي، كل واحد بيتعامل مع المتغيرات اللي حواليه ازاي، بيتعامل مع الناس ازاي. هي دي الفكرة. لكن القصة ان مفيش حد بيوصل لمرحلة من الوجع ويفكر نفسه ان هو كده قفل الموضوع، ان هو كده قفل اللعبة، ومفيش حد اتوجع زيه، ومفيش حد مر باللي هو مر بيه. الكلام ده مش حقيقي. الفكرة بس ان انت يمكن تكون حواليك ناس بيمروا بنفس ظروفك بس ما بيتكلموش، مش بيشتكوا. هي دي القصة كلها. فانت على قد ما تقدر مهما كنت بتمر بظروف، حاول تحكي اللي جواك لأقرب حد ليك، احسن من انك تعيش في دور الضحية. لان انت مش لوحدك في الظروف دي، انت بس مش عارف تتعامل معاها او متخيل ان مفيش حد بيمر بالظروف دي زيك. لكن كلنا شبه بعض، كلنا قريبين من بعض. اللي بيفرق بس حد عن التاني ان هو يمكن يكون بيعرف يتعامل شوية مع الظروف الخارجية، او عنده منفذ يعرف يتكلم فيه. لكن لو كنت متخيل ان انت الوحيد اللي قافل على نفسك، وان انت الوحيد اللي بتمر بالظروف دي، انت غلطان. في ملايين قوي شبهك، بس انت حاسس انك لوحدك علشان محدش حواليك بيتكلم. يا اما تتكلم، يا اما تتعامل بشكل مختلف مع الظروف اللي حواليك.